السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعلمون أن عالمنا اليوم يعيش في رعب كبير وكرب شديد نتيجة الانتشار المتسارع لوباء كورونا المستجد، والذي تسبب في إصابة مئات الآلاف ووفاة عشرات الألوف من البشر، وأربك سير الحياة الطبيعية بعدما قطع أوصالها في كل أرجاء العالم. وفي ظل هذه الظروف القاسية وجب علينا دولا وشعوبا وأفرادا ومؤسسات وهيئات أن يتحمل كل منا مسؤوليته في القيام بدوره في مكافحة هذا الوباء وكبح جماحه وحماية الإنسانية من أخطاره. ووجب كذلك أن نذكر بكل الفخر والتقدير التضحيات الهائلة التي يبذلها الأطباء والممرضون وكل العاملين في المجال الصحي، هؤلاء الذين يخاطرون بأرواحهم وأنفسهم من أجل التصدي لهذا العدو المتربص بالإنسانية كلها. هذا وإن الجهود العظيمة التي يبذلها المسؤولون لمحاصرة الفيروس لتبعث الأمل في قدرتنا على دحر هذا الوباء والتخلص منه، غير أن نجاحنا في هذه المعركة يتوقف بالدرجة الأولى على تصميمنا على الاستمرار في تحمل المسؤولية في عزم لا يلين وصرامة لا تعرف الفتور ولا التراخي. وإني ومن مسؤوليتي في الأزهر الشريف، وانطلاقا من القاعدة الشرعية درء المفاسد مقدم على جلب المصالح، والقاعدة الشرعية الأخرى يزال الضرر الأكبر بالضرر الأصغر. انطلاقا من كل ذلك يؤكد الأزهر الشريف أن الالتزام بالتعاليم الصحية والتنظيمية التي تصدرها الجهات الرسمية المختصة، والتي من بينها الاعتناء بالنظافة الشخصية والتقيد بعادة التباعد الاجتماعي والالتزام بالبقاء في البيوت وتعليق صلوات الجمعة والجماعات، قليلة كانت هذه الجماعات أو كثيرة، مع الالتزام بأدائها في أوقاتها في المنازل دون تجمع. كل هذه التعاليم وغيرها سواء في مصر أو في أي دولة أخرى تقام فيها الصلاة، كل ذلك ضرورات شرعية يجب امتثالها والتقيد بها، ويأثم تاركها، ومن يخرج عليها يخرج على قوله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ومما يحرم شرعا في هذه الظروف اختلاق الشائعات وترويجها وبلبلة الناس وترويعهم وإفقادهم الثقة في الإجراءات التي تتخذها الدولة لحماية الوطن والمواطنين. ورسالة اليوم إلى إخوتنا من المصابين بفيروس كورونا في مصر وفي كل أنحاء العالم هي أننا معكم بقلوبنا ودعائنا، وأننا نصلي لله عز وجل ونتوجه إليه بالدعاء أن يمن على الجميع بالشفاء العاجل، وأن يرحم كل من فارقوا الحياة بسبب هذا الوباء، وأن يلهم أهلهم وذويهم الصبر والسلوان. ولا يفوتني هنا أن أعبر عن تضامن الأزهر الشريف مع كل الدول والشعوب التي تكافح تفشي هذا الوباء وانتشاره، وأؤكد أن تقديم يد العون والمساعدة من القادرين إلى كل المتضررين والمنكوبين في أي بقعة من بقاع الأرض لهو واجب شرعي وإنساني، بل تطبيق عملي للأخوة الإنسانية، وهي اليوم على محك اختبار حقيقي يكشف عن مدى صدقنا والتزامنا بمبادئها السامية. ونصيحتي في كشف هذه الغمة
أن نأخذ بالأسباب الوقائية والأساليب الطبية والعلمية التي أمرنا الشرع بالتزامها والتقيد بها، وأن نكثر من الصدقات، وأن يلجأ المؤمنون بالله إلى ربهم بالصلاة والدعاء بأن يفرج الله هذا الكرب ويكشف عن عباده هذه الغمة، وأن يلهم العلماء والباحثين، وأن يعجل على أيديهم اكتشاف العلاج من هذا الفيروس الخطير، فهو سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا حنان يا منان يا قديم الإحسان يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما يا أرحم الراحمين، يا ظهر اللاجئين ويا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين ويا غياث المستغيثين، يا كاشف الضر ويا دافع البلوى، نسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الطيب، شيخ الأزهر.